السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ. Bonjour et bienvenue mes chers élèves. Sur ce chapitre, le chapitre de Victor et translation, درس المتجهات والإزاحة. On commence par le plan suivant. On doit traiter dans ce chapitre les vecteurs comme première partie. On commence par la définition. Pourquoi on utilise les vecteurs, l'égalité de deux vecteurs, relation de Charles, la somme de deux vecteurs. Puis pour la deuxième partie, c'est la partie de translation. On doit traiter l'image d'un point par une translation, l'image de quelques formes géométriques par une translation. Alors, on commence. بالنسبة للرياضيات يعني في الجيومتري في الهندسة فهي كتعتمد أساسا على 4 ديال الأشياء أساسية بها باش كنشتغلو بهاد لو كونسيبت هذا ديال لو بوين يعني النقطة. بالنقطة ممكن نسميو مثلا شيء ما مثلا بي سي اكسيتيرا، يعني كنسميو بزاف ديال المواقع في المستوى بنقط. وبهاد النقطة هادي ممكن نكونو مستقيم، قطعة، نصف مستقيم، دائرة، مثلث، مربع، يعني جميع الأشكال الهندسية كنكونوهم بنقطة. من بعد عندنا عاوتاني لو كونسيبت ديال لا دغوات المستقيم. المستقيم فهو ما لا نهاية من النقاط لا يم... غير منتهية من جهة A وغير منتهية من جهة B، وهذا نسميه بمستقيم AB بين قوسين. دائما المستقيم نضعه بين قوسين. الدور ديال المستقيم هو مثلا لرسم مستقيمين متوازيان أو مستقيمان متقاطعان أو منطبقين أو متعامدين. ثم الكونسيبت المفهوم الثالث هو مفهوم نصف المستقيم. إذن الدور ديالو هو لتحديد منحى حركة جسم معين. مثلا هذا نصف المستقيم فهو محدود من جهة A وغير محدود من جهة B. إذا الحركة فهي من A نحو B، يعني من l'origine A l'extrémité B. ثم المفهوم الآخر اللي هو القطعة. إذا القطعة ممكن نكون بها مثلث، مربع، مستطيل، إكسترا. إذا الدور ديال القطعة فهو كيعطينا المسافة بين نقطتين مختلفتين من المستوى. المسافة نرمز لها بالرمز AB بدون أي شيء. وبالنسبة للقطعة نرمز لها بالقطعة AB لو سيغمون AB بين معقوفتين. وأيضا قبل البدء في درس المتجهات سنتطرق لمفهوم لا ديريكسيون، بالعربية الاتجاه. La direction, si deux droites en même direction, deux droites en même direction si elles sont parallèles. كنقول بأن مستقيمين لهما نفس لا ديريكسيون إلا كانوا هما متوازيين. إذا التوازي راه كيعطينا لا ديريكسيون. ميم ديريكسيون يعني ميم يعني سون باراليل. إلا كانوا باراليل راه ميم ديريكسيون، وهكذا. دونك لا ديريكسيون ديما ربطوه بالتوازي. مستقيمين متوازيان يعني لهما نفس لا ديريكسيون. بالنسبة للعربية الاتجاه فهو لا ديريكسيون، ولكن ما نخلطوش الاتجاه مع الاتجاه العادي. فالاتجاه في الرياضيات كنقصدو به لا ديريكسيون يعني لو باراليليزم. ثم العنصر الثاني اللي هو المنحى، لو سونس. المنحى ديال جسم مثلا لو سونس. يعني نقول مثلا منحى حركة جسم ما فهو من A نحو B
أو من B إلى C أو من D إلى E ainsi de suite. ثم المفهوم الثالث هو مفهوم المسافة أو ما يسمى ب la norme. La norme. La norme هو la distance اللي كاينة ما بين هاد لو بوان هذا وهاد لو بوان هذا. دونك la norme هي هادي، هي هاد la distance هادي كلها هي la norme. On commence par la définition d'un vecteur. Un vecteur est un objet mathématique généralisant plusieurs notions provenant de la géométrie. Couple de points, translation. إذا المتجهة فهو شيء رياضي، فهو كائن رياضي عنده كيان في الرياضيات، فهو كيجمع لنا ثلاثة ديال الأشياء أساسية في الهندسة. يعني بين كل نقطتين مختلفتين من المستوى يوجد ما يسمى بالمتجهة، لو كونسيبت دو فيكتور. هذا الرمز هذا فهو كائن رياضي يسمى بالمتجهة فيكتور، وهذه المتجهة دي كنسميوها A B، يعني بين نقطتين ما بين هاد لو كوبل هاد لو كوبل يعني نقطتين A و B اللي كيجمع بيناتهم هو هاد لو فيكتور هذا، وكنرمزو ليه بالسهم A B. هاد لو بوين هذا A كيتسمى بالنسبة للفيكتور لوريجين، يعني الأصل لوريجين، وبالنسبة لهاد لو بوين B كيتسمى ليكستريميتي، يعني الطرف. كل فيكتور في المستوى عنده لوريجين ديالو وعنده ليكستريميتي ديالو. الا خدينا مثلا هاد لو فيكتور هذا سي دي، لوريجين هو لو بوين سي وليكستريميتي هو لو بوين دي. بارفait. Continue. Un vecteur est déterminé par les caractéristiques suivantes. كل متجهة فهي تحدد بالأشياء بالمميزات الثلاثة الأساسية التالية. العنصر الأول هو لا ديريكسيون. كيف ما قلنا لا ديريكسيون هو كنربطوه بالتوازي. بالنسبة للمتجهة لا ديريكسيون هو هاد الحامل هذا، هو هاد الحامل أبي، والطبيعة ديال لا ديريكسيون ديما فهو مستقيم. لا ديريكسيون دائما يكون عبارة عن مستقيم. هذا هو العنصر الأول لا ديريكسيون. إذا لا ديريكسيون ديال هذا المتجه أبي هو لا دغوات أبي، أو أي مستقيم في المستوى يوازي المستقيم أبي فهو أيضا يعتبر لا ديريكسيون. مثلا هاد دلتا هذا فهو أيضا يعتبر لا ديريكسيون ديال لو فيكتور أبي. إلا خدينا أن نوتخ دغوات باغ إكزومبل نسميوها سي دي، بحيث هاد لا دغوات هادي سي دي إي باراليل أ لا droite AB، alors هاد سي دي حتى هي كتسمى لا ديريكسيون دو فيكتور AB. العنصر الثاني هو لو سونس. لو سونس يعني المنحى، لكل متجهة منحى، والمنحى بالنسبة للمتجهة فهو من الأصل، يبتدئ من الأصل نحو الطرف، من A نحو B، هذا هو المنحى لو سونس. العنصر الثالث هو لا نورم. لا نورم بالنسبة لأن فيكتور هو لا لونغور دو سيغمون ريبريزونتون لو فيكتور. هذا لو سيغمون كي ريبريزونت لو فيكتور أبي هو هذا، هو هاد القطعة هادي أبي. إذا الطول اللي كاين ما بين الأوريجين أ والإكستريميتي بي كيتسمى لا نورم. إذا نجمعو بالنسبة للمتجهة chaque vecteur est caractérisé par trois caractéristiques. La caractéristique الأولى هي la direction. La caractéristique الثانية هو le sens. La caractéristique الثالثة هو la norme. لكل متجهة ثلاث مميزات ترتكز عليها. لا ديريكسيون اللي هو عبارة عن مستقيم، ثم المنحى الذي يحدده النصف المستقيم كما قلنا سالفا، والمسافة يعني لا نورم فهو يرتبط بطول القطعة، طول القطعة يعني التي تربط بين
أصل المتجهة وطرفها. حالة خاصة بالنسبة للمتجهات فهو يسمى